لا، ماهوش هنا، هرب. للاسف. الو، السلام عليكم. وعليكم السلام. استاذ، انا عيطت لكم على جال عندي مشكل تاع الدار. نعم، وش بها الدار؟ شريت دار على un promoteur. هو، اسمح لي اني نهضر لك شوية روميه. نعم، تفضلي، نفهموا، تفضلي تفضلي. إيه. نعم. ال promoteur هذا بنى لنا على deux bâtisses هكذا، وحنا كامل 43، 43 مسكن. خلصنا 400 مليون. نعم، خلصتوا، ومن بعد وش وقع؟ 400 مليون مديناهم الاول. كي بها سجلنا. Bon، دا هذوك 400 مليون ومن بعد قالنا 2011 هذه. كيفاش خلصتوا 400 مليون؟ خلصتوهم نقدا ولا دفعتوهم في الحساب البنكي تاع التعاونيه؟ لا لا، هكذاك في عند ال comptable تاعو. ممنوع. ايه voilà، هذا واش قال. ممنوع تدفع الاموال الى حساب الترقية العقارية المفتوح على مستوى اي بنك. تروحوا تفارسيو ثم، احيانا يعطيكم un ordre de versement، امر بالدفع. تروحوا تدفعوا به او تروحوا تدفع في الحساب وتخلي عندك، لانه القبض نقد لا، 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 غلطنا. القبض نقدا ممنوع. ماشي غير انا، كاين بزاف اللي مدوا له، ماشي غير. او دوك انا سكنتها en 2018. Bon، هذو العامات كامل ما عطاناش المفاتح، يتما المفاتح كي شغل ديناهم بالسيف عليه. وما عندكمش وثائق؟ ما عندناش l'acte والو. ما عندكم ولا وثيقه؟ كاين عندنا تاع اللي كيما خلصنا، كيما مدينا له الدراهم ليه هو. هذا ما كان في البيرو تاعو. نعم، والمشكل تاعكم الان وين راهو؟ Non seulement سرقنا من la superficie. وما وجدناش الدار في الوقت. La preuve اني مولا بيتي الله يرحمه il a pas bénéficié من هذا الدار ومات الله يرحمه. للاسف، الله يرحمه، نعم. والبنيان ما هناش، يعني بزاف حاجات اللي حنا خدمناهم. انتم خلصتوا المبلغ الاجمالي؟ نعم. خلصتوا المبلغ الاجمالي؟ كاع خلصنا complètement. ما تقوليش هذا صاحب الترقية العقارية هذا ماهوش موجود مثلا، ما تقدروش تعرفوا وين راهو؟ لا لا، ماهوش هنا، هرب. للاسف، دوك نجاوبك. حكمنا عليه ضرب الاول parce que شارعناه. اه، درتوا له دعوه قضائية وحكمتوا عليه، وبعد وين راح المشكل حكمنا الان؟ عليه، دخل وقلا قعد 4 شهور هكا، 3 شهور ولا 4 شهور في وخرج ومن وهرب. بعد يمكن يخلص. وخرج وهرب. لا، ماشي مشكل غير معنا، كان معاه. مش عليه، ما يهمكش. يعني ما يهمكش الباقي، المهم ما حكمتوا عليه وهرب. دوك نجاوبك، تبعي معايا. وهرب دوكا. نعم، تبعي معايا.